والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كذبوا بآياتنا ومن يشاء ولا يظلمون فتيلا. من يشاء ولا يظلمون فتيلا. أينما تكونوا انظروا كيف يفترون على الله الكذب. وكفى به إثما مبينا. وكفى به إثما مبينا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة. दूसरा सवाल पढ़िए। अफमन हुवा क़ाइमुन अला कुल्लि नफ्सिन बिमा कसबत वजअलू लिल्लाहि शुरकाअ क़ुल सम्मूहुम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफमन हुवा क़ाइमुन अला कुल्लि नफ्सिन बिमा कसबत वजअलू लिल्लाहि शुरकाअ क़ुल सम्मूहुम अम तुनब्बिऊनहु बिमा ला यअलम फिल अर्ض अम बिज़ाहिरिन मिनल क़ौल बल ज़ुय्यिन लिल्लज़ीन कफ़रू मकरुहुम वसुद्दू अनिस सबील वमन युضلिलिल्लाहु फमा लहु मिन हाद वमन युضلिल لهم عذاب في الحياة الدنيا لهم عذاب في الحياة الدنيا ولهم عذاب ولعذاب الآخرة أشق. ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. ولقد من नून साकिन का क्या फायदा होगा? क्या फायदा होगा? कौन का मखरज बयान कीजिए। अलिफ का मखरज जाइए। मुसाहिब नंबर 44। ये बिस्मिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लाकिनिल्लाहु यशहदु बिमा अंज़ला इलैका वमा उनज़िला लाकिनिल्लाहु यशहदु
بما أنزل إليك لكن الله يشهد بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. ومن يعمل يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال فمن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أندادا ليضلوا. تنوين का कौन सा कायदा होगा? तनवीन का अंदादन लियुदिल्लु, नून साकिन का नहीं, तनवीन का कौन सा कायदा होगा? शीन का मखरज और उसके बाद मजबूत रहिए मुकर्रिरीन हजरात। وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وكذلك نري
والأرض وليكون من الموقنين. ज़बान की तरफ उसके मुकाबले ऊपर का डालोगे फिर से बैठ लीजिए। वाद का मखरज ज़बान की करवट ऊपर का डालो जाइए। तशरीफ लाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون نخشى فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. بسم الله الرحمن الرحيم. आपके सामने 17 नंबर के मसाइल हैं। قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما مع الساجدين قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال